سعيد شرع تيست أن إذن مرحبا بكل المتتبعين ومتتبعات قناة شوف تي في. من خلال هذه المباشر الآن تستضيفوا رئيس فريق الاتفاق الرياضي لمراكش لكرة القدم السي سعيد الشرع. الآن يعني الملعب الكبير لمدينة مراكش تستضيف في هذه اللحظات المقابلة هامة ومهمة برسم القسم الوطني الثاني اللي تجمع ما بين فريق الاتفاق الرياضي لمراكش لكرة القدم وكذلك شباب المسيرة. النتيجة الآن 0-2 في الشوط الأول. على العموم السي سعيد الشرع رئيس الاتفاق الرياضي لمراكش لكرة القدم يعني هذه يعني يدلي بالدلو ديالو بخصوص هذا يعني الموجة الآن بخصوص رئيس الجامعة الملكي لكرة القدم فوزي القجع يعني وغنخلوه هو من خلاله هذا يعني الموجة ديال اللي الآن منتشرة بشكل كبير واللي استهجنها بطبيعة الحال الرياضيين رؤساء الفرق وكذلك الناس اللي في المنظومة الكرة المغربية بصفة عامة. سي سعيد مرحبا بك معنا اليوم. كيفاش تشوف انت هذه الحملة ضد رئيس الجامعة واللي تعتبر من يعني الرؤساء الناجحين على المستوى الافريقي ان صح التعبير على المستوى العربي؟ تفضل. شكرا سي زكريا، مرحبا من المنبر ديال شوف تي في. فانا كباقي المغاربه ولا يختلف اثنان ان الانجازات اللي وصلت لهم كره القدم الوطنيه كيرجع الفضل الكبير بالطبع لفوزي القجع. الى من واحد 4 شهور قبل بحال شهر 10 ولا قبل ما ينطلق مونديال قطر، الا قلتي لشي حد راه المنتخب الوطني المغربي غادي يوصل، ولا منتخب افريقي اكس غيوصل دومي فينال ديال كاس العالم ولا ديال المونديال، وكان قريب من لا فينال، فغادي يقول لك انت انك تهدي ولا راه هذا ضرب من الجنون. ولكن المرتبه الرابعه عالميا، المركز ديال محمد السادس من احسن المراكز في العالم، الملاعب والتعشيب ديال الملاعب في مختلف المناطق المملكه المغربيه، المنتخبات السنيه، المنتخبات المغربيه اللي وصلوا اللي فاز فينال ديال المونديال، لا اليو 17 ولا الكبيرات بالنسبه للكره النسويه، الاوراش المفتوحه في جميع المناطق المغرب، لي سونتر د فورماسيون في جميع المناطق لجميع الفروق، التنقلات الافريقيه بما فيها الزبركان والوداد والرجاء والمساعدات اللي كتقدمهم الجامعه الملكيه المغربيه من توفير الطائرات. هذا الشيء كيزيد هو اللي كيساهم في الانجازات اللي واللقب اللي حققت لا الرجاء في كاس العرب ولا لاكاف ولا الفوز ديال الزبركان قبل ولا الوداد. علاش نعدد انا هاد الانجازات؟ لانهم اللي كيدير بحال هذا الشيء واللي كيوصل بحال هاد النتائج ما يمكن الا يكون ناجح، وما يمكن الا يكون رمز من رموز ديال الكره الوطنيه. يكون السي فوزي القجع اللي يكون ايا كان، هذا مواطن مغربي كيدفعوا الحب والجينات ديال الحب هذا الوطن هذا، ان بلادو تكون ديما في العلالي وديما تكون في المنصات. اللي كيدير بحال هاد الانجازات واللي كيقدر يوصل غير المرتبه الرابعه عالميا، وبلا ما نزيد كلميني فوت ونزيد كسميتو ونزيد الكره النسويه الفوتاسيس ونزيد جميع انواع الكره، شي حاجه اللي كتلعب بالرجل. المغرب وصل الاماكن والمراتب اللي اكبر المتفائلين ما كانش كيراهن ان احنا غادي نوصلوها، وفي ظرف وجيز ولا كيعرف العالم كله بفضل السياسه ديال صاحب الجلاله محمد السادس نصره الله والعمل الدؤوب ديال فوزي القجع. انا ما منعتيش نثني على شي حد، وما منعتيش نرمي اوصاف غير هكاك ولا نرمي بالورود على ايا كان. هذا السيد يستاهل كل التقدير، يستاهل كل المسانده. انا اليوم كنعبر على وقفتي والمناصره ديال مواطن مغربي كيخدم بالجد وكيمثل ورمز وقدوه لاي واحد في اي مجال. كان عندنا حنا قجع في جميع المجالات، كنا كنحتلوا المرتبه الرابعه في جميع المجالات.
نعم. ويعني الجامعة الوحيدة اللي ناجحة على المستوى يعني المنظومة الرياضة بصفة عامة هي الجامعة الملكية لكرة القدم. هذا هو نعم. هو ملي كيجي رئيس ديال الفيفا وكيقول لك مونامي، وكيجي رئيس ديال لاكاف وتيقول لك ماي برادر اللي هي خويا، ويجي اللي على راس اعلى هرم اللي هو الفيفا ويقول لك الصديق ديالي، وكتلقاهم غاديين جايين للمغرب. راه هادشي ما كانش ما معطيش لكل شيء، وما يقدر يديروا الا فوزي القجع. والتمثيليه لا في الفيفا ولا في لاكاف. ما عمرنا حنا كنا سميتو. انت راه حضرتي المقابله ديال الرجاء مع الطرجي في 99، راه شتي اش وقع على سميتو، اش كان وقع على الرجاء، واش فهمتي. والطرد في الدقيقه صفر، وكان الكاس يمشي، والوداد وزيد المنتخبات الوطنيه اللي كانت تظلم طولا وعرضا لجميع المنافسات. دابا حقك وكلمتك مسموعه، والمنتخبات الافريقيه اللي كيجيو كيلعبوا عندنا هنا في البلاد. وراه السيمانه الجايه الاسبوع نيت راه جايين اكثر من 4 ديال الفرق غادي يلعبوا في المغرب، لان المغرب راه معروف من غير حسن الضيافه وداك الشيء. راه ما كانش عندك بنيه تحتيه في المستوى، راه ما تيجيو هذوك الناس يخليو بلدانهم ويجيو عندك، فهمتيني. القجع دار هاد لوبسيون هادي، والناس راه غادي يجيو يلعبوا بحال لاعبين في بلادهم. اذا ما يمكن الا نثنيو حنا على العمل الجبار، ونعلنوا تضامننا لا مشروط والكامل مع السي فوزي القجع في هذه الحمله الشرسه وفي هذه النعوتات اللي ما كتليقش، فهمتيني، اللي ما كتليقش بينا حنا كمغاربه. وما يمكنش حنا راه كون كان شي انسان اللي فاشل بالفعل، وشي انسان اللي كيضر كرة القدم الوطنيه ولا اللي كيضر البلاد، راه حنا غادي نكونوا حنا الاولين اللي غادي نساندوا هذا الطرح هذا. ولكن مادام السيد ناجح والسيد كيدير اكثر من اللي خص يدار ويصل الليل بالنهار من اجل مصلحه الكره الوطنيه، حنا ما علينا الا نشيدوا بهذا العمل ونتصداو بجميع الوسائل كل ما اوتينا من قوه بحال هاد الناس اللي كيشوشوا على مواطن مغربي ناجح وكيدفعوا على حب الوطن وحب هذه البلاد ومحقق نتائج ووصل للمرتبه الرابعه عالميا. نعم. إذا شكرا للسي سعيد الشرع رئيس الاتفاق الرياضي المراكش لكرة القدم على هذه الكلمة في حق رئيس الجامعة الملكية لكرة القدم فوزي القجع بخصوص يعني الحملة الشرسة التي تتلقاها الآن، خصوصا أنه كان استغلال أحد الدول الجارة لهذه الحملة المغرضة في الحق ديال. تفضل. نعم. باش نختم بواحد البيت شعري كيقول: إذا أتتك مذمتي من ناقصين فتلك الشهادة لي بأني كامل. شكرا لك السي سعيد، نتمنى التوفيق ان شاء الله للفريق الاتفاق الرياضي المراكشي في مقابله تجمع الان امام شباب المسيره برسم القسم الوطني الثاني. كل التوفيق للفريق الاتفاق الرياضي المراكشي في هذه المقابله ان شاء الله، لانه الممثل الوحيد لمدينه مراكش في القسم الوطني الثاني احترافي. وقال شكرا على حسن المتابعه مباشره ان شاء الله اخر على قناه شوف تي في.